السلام عليكم الاخوان. الحصه ديال اليوم ان شاء الله غنشوفها واحد الدرس اللي بزاف الناس ما كيعطيوش اهميه. بدون شك غتكونوا عرفتوه، لي زيكواسيون ديفيرونسييل، المعادلات التفاضليه. ما نطولش عليكم، خليكم على الطابلو. اذا السلام عليكم الاخوان، حصه اخرى. الحصه ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوف فيها واحد الدرس اللي مهم بزاف. كيف ما قلت لكم بزاف الناس ما كيعطيوش الاهميه ديالو، واخا انه فايت محطوط بزاف ديال الامتحانات. كاين اللي كيجيب لي الله بحال راه ما غاديش يتحط، كاين اللي كيجي ساهل، كاين اللي كيجي صعيب، على حساب هو كيفاش شاف الدرس اول مره. الحصه ديال اليوم غنحاول اني نوضح لكم هذا الدرس ومزيان. شوفوا لي زيكواسيون ديفيرونسييل. اذا اول حاجه بعدا واخا تبان لكم الطابلو عامر ما تدوخوش. هنا الحوايج اللي غنحتاجوهم في الدرس، وهذا اكزامبل ديال امتحان ديال 2016 اللي غنشرح به كيفاش غادي نخدموا هذا الدرس هذا. اول حاجه بالنسبه للدرس فيه البلا بلا بزاف، وفيه الكتابه بزاف، وفيه الريداكسيون بزاف. خاص ضروري تضبطها وتتبع البروتوكول ديال هذا الشيء اللي غادي نخدمو باش ما يكونش عندك مشكل. الحصه اليوم غنشوفوا الدوزيام دوغري، ومن بعد حيت لي زيكواسيون ديفيرونسييل ما فيهمش غير هذا النوع ديال ا ايكغيك سكوند بلس بي ايكغيك بريم بلس سي ايكغيك ايكال زيرو. كاين فيهم حتى نوع واحد اخر، ولكن هذا هو اللي كيتحط بزاف وهو اللي صعيب. واخا ما نطولوش ندوزو للطابلو. بالنسبه ل 2016 عطاونا ريزودر ليكواسيون ديفيرونسييل y سكوند موان 3 y بريم بلس 2 y ايكال زيرو. اول حاجه كدير دابا هنا كندوي معاك انت كانك ما كتعرف دير والو، وتبع معايا. لي فلاش واضحين، داير انا جوج ديال لي فلاش، داير هذا وداير هذا. اول حاجه كدير هي هذه اول حاجه كدير، هذه ثاني حاجه كدير، وتبع معايا. اول حاجه غدير غادي نردو هاد ليكواسيون ديفيرونسييل لايكواسيون كاركتيرستيك. كيفاش كنردوها ايكواسيون كاركتيرستيك وعلاش كنردوها؟ على ود حيت هاد ليكواسيون ديفيرونسييل ميمكنش نديرو ليها دلتا، اما ليكواسيون كاركتيرستيك ممكن انني ندير ليها دلتا. فباش ترد ليكواسيون كاركتيرستيك سهله، y سكوند كتحط بلاصتها ار او كاري، و y بريم كتحط في بلاصتها ار، و y كتحط بلاصتها واحد. يلا دابا اش غادي نديرو؟ غنكتبو نفس لافراز. اول حاجه بعدا كاين اون y سكوند كتكتبو لي دوني موان 3 y بريم بلس 2 y ايكال 0. تاني حاجه غادي ندير نقولو ليكواسيون caractéristique associée à E A. وكنجيو كنديرو E مع هاد ليكواسيون كاركتيرستيك اشنو غادي تولي؟ في بلاصه y سكوند اش قلت لك نحطو r او كاري، في بلاصه y بريم اش قلت لك نحطو r، في بلاصه y اش نحطو واحد جوج في واحد جوج ايكال زيرو. كنظن انها ولات ايكواسيون عاديه اللي غتقدر دابا شنو دير ليها دلتا. ما كاينش اللي ما كيعرفش يصوب دلتا عاديه، حيت كاين اللي كيقول لي واش كاينه دلتا ديال لي زيكواسيون ديفيرونسييل. لا عادي. دونك دلتا بي كاري موان 4 سي، دلتا بي او كاري موان 3 لو تو او كاري موان 4 شكون هي هو واحد، شكون هي سي هي 2. وغنحسبو عندنا هنايا 9 موان 8 ايكال 1 كيدير بوزيتيف. حنا كنعرفو بلا دلتا الا كانت بوزيتيف ليكواسيون ادمي دو سوليسيون غير، الا كانت دلتا ايكال 0 ليكواسيون ادمي اون سوليسيون اونيك، الا كانت دلتا سوبيريور انفيريور ا 0 ليكواسيون ادمي دو سوليسيون كونجوغي، بحال داكشي اللي قرينا في كومبلكس. واخا دابا حنا في الكا ديال اش ديال دلتا كبر من 0، دونك ليكواسيون ضروري تكتب لي اش من ايكواسيون كاركتيرستيك، كاين فرق بيناتهم. admet deux solutions.
شكون هما R1 و R2. هنا لا نكوني شكون هو R. دونك لي سوليسيون يكونوا مع R. فاش كنتي كتخرج في فونكسيون كنتي كتخرج لانكوني شكون هو X. دونك لي سوليسيون هما X. دائما كتشوف لانكوني هو اللي كيكون في لي سوليسيون. عندنا R1 شكون هي moins B moins la racine de delta sur 2A, ou R2 moins B plus la racine de delta sur 2A. Moins B, maintenant moins 3, il y a 3. La racine de 1, il y a 1 sur 2 fois 1, c'est 2. 2 sur 2, 1. Et là, moins B, donc 3 plus 1 sur 2. Il y a 4 sur 2, il y a 2. Donc, il y a deux solutions. Maintenant, donc les solutions de l'équation différentielle E sont les fonctions. Les solutions des équations différentielles qui sont des fonctions, mais qui sont des réels. Donc, علاش هنايا كنكتبوا هاد لا فراز وكنخرجوا هاد الكا هادي اللي عندنا حنايا غير في بلاصه R1 و R2 غنحطوا لي سوليسيون. اما الفا و بيتا ce sont des réels وهما inconnus غنلقاوهم في لا دوزيام كيستيون. غنجي غنقول لها هنايا donc les solutions de l'équation différentielle sont les fonctions. وكنجيو كنكتبوا هاد الكا كيما قلت لكم غير في بلاصه الار واحد والار 2 كنحطوا لي سوليسيون ديالنا. واخا واش غتولي y de x égale اش كتبان هي الفا اكسبونونسيال r1. شكون هو r1؟ شحال خرجت لنا r1 واحد. دونك واحد في x، واحد في x هي x بلس بيتا اكسبونونسيال r2x. شكون هي r2؟ هي 2 fois x c'est 2x. وهنايا alpha et bêta appartient à r au carré. Là ce sont des réels. r au carré لا خلعتها كدير alpha appartient à r و bêta appartient à r. لا خلعتي من r au carré. ملي كنجمعو نقدروا نديرو r au carré. دابا ندوزو لا دوزيام كيستيون. قبل ما ندوز واش بعدا في خبارك بلا لي زيكواسيون ديفيرونسيال دارس كامل فيه غير جوج اسئله؟ غير جوج اسئله صافي. داكشي علاش درس اللي ساهل بزاف كيتخدم بنفس الطريقه. غير هو باش تفهم مزيان خاصك تخدم كاف ايكال زيرو، كا كبر من زيرو يخدمها، كا صغر من زيرو، باش الا خدمتي بثلاثه ما غيبقاش عندك مشكل نهائيا. واخا دابا قالك ديتيرميني لا سوليسيون g de x qui vérifie les deux conditions g de 0 égale moins 3 g prime de 0 égale moins 2. فاول حاجه كنديرو هاد y de x غنردوها g de x تولي alpha exponentielle de x plus bêta exponentielle de 2x. ثاني حاجه غنديرو شنو الكونديسيون الثانيه شنو فيه هنايا؟ كاينه جي بريم. دونك انا باش نعوضو جي بريم بزيرو خاصني ضروري نصوبو لا ديريفي. دونك هاد الكونديسيون غادي نخليه نكتبوه في شي بلاصه هنايا. ها هو جي دو زيرو ايكال موان 3 جي بريم دو زيرو ايكال موان 2. نكملو لا كوريكسيون ديالنا. دونك جي بريم دو اكس ايكال لا ديريفي ديال x alpha exponentielle de x هي alpha exponentielle de x. بحال كتقول 2 exponentielle de x لا ديريفي ديالها شحال؟ 2 ما كنقربوش ليها حيت دائما الكونستانت في الضرب في لا ديريفي ما كنقربش ليه، كنصاوبو لا ديريفي غير ديال الاكسبونونسيال اللي هو نفسه. نفس الشيء الفا او هي الفا او. عندنا exponentielle ax لا ديريفي ديالو شحال؟ هو a exponentielle ax. دونك حنا عندنا هنا اكسبونونسيال 2x غتولي 2 بيتا ما نقربش الاكسبونونسيال 2x. فحنا دابا صاوبنا لا ديريفي ديال لا فونكسيون. ومن بعد باش تفهموا علاش كنقلبوا حنا دابا كنقلبوا على الفا وبيتا هما ما معروفينش. حنا دابا كنقلبوا عليهم باش نعرفوا لا فونكسيون اللي
كتغياليزي لي كونديسيون شكون هي. واخا هنا شوف معايا شكون اللي وسط الجي وشكون اللي وسط الجي بريم، 0 0. غتجي لاي بلاصه فيها اكس فهاد السطر وفهاد السطر غتحط هاد الزيرو اللي وسط الاقواس. شغيولي هادشي؟ جي دو 0 الفا او 0 بيتا او 0 جي بريم دو 0 الفا او 0 بلس 2 بيتا او 0. جي دو 0 جي دو 0 شحال كتساوي؟ موان 3. جي بريم دو 0 اي جي بريم دو 0 شحال كتساوي؟ موان 2. اي رقم او 0 اي رقم او 0 شحال كيساوي؟ واحد. كاين اللي عارف هاد المعلومه كاين اللي ما عارفهاش. اي رقم او 0 كيساوي واحد. دونك او 0 واحد واحد في الفا الفا زائد او 0 واحد واحد في بيتا بيتا او 0 واحد واحد في الفا الفا زائد جوج بيتا. دابا اش ولات عندنا هنايا؟ ولات عندنا سيستيم. هاد السيستيم هادي نقدروا نخرجوها بزاف ديال لي ميثود. حنا نشوفوا السهل. السهل هو انني نخرجوا الفا ولا بيتا من لا بروميير ايكواسيون. عندنا هنايا الفا ايكال بيتا اللي مشات لهي تولي موان بيتا. فغنشدو هاد الشيء اللي كيساويه الفا ونحطوه في هاد البلاصه هادي في ليكواسيون الثانيه. دونك شيولي موان 2 ايكال عوض ما نكتب الفا شنكتبو؟ موان 3 موان بيتا بلس 2 بيتا. موان 3 إلا جات لهنا غتولي بلس 3 2 بيتا حيد منا بيتا تبقى بيتا. دونك بيتا شحال كيساوي؟ واحد. كنشدو هاد الواحد اللي كيساويه بيتا كنحطوه في هاد البلاصه هادي تولي الفا ايكال موان 3 موان 1. دونك الفا ايكال موان 4. دونك ولات عندنا الفا ولات عندنا بيتا. كنجيو لهاد السطر الاولاني كنعوضو الفا وبيتا بلي فالور ديالهم. دونك جي دو اكس ايكال شكون؟ الفا لقيناها هي ناقص 4. دونك موان 4 اكسبونونسيال دو اكس بلس بيتا شحال لقينا؟ واحد. واحد في اكسبونونسيال دو اكس هي اكسبونونسيال دو اكس. وبصحة والراحة الريزولطا فينال. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هاد لا سيونس هادي، ومن هذا المنبر كنقول لكم عطيو اهميه لكاع الدروس حيت كل شيء مهم. نخليكم حصه اخرى ان شاء الله.